هي اللي حاضره اليوم السهرة ديال الفران في نسخته السادسة. صراحة جد سعيدة وجد فخورة بهذه المشاركة ديالي في مهرجان تورتيت اللي هو مهرجان عنده واحد القيمة ثقافية وفنيه كبيرة في هذه المنطقة اللي محتاجين لها الناس السكان ديالها. كيف ما شفت البارح وصلت لقيت واحد الرواج واحد الجو غير عادي، كتحس بالفرحه والسعادة وواحد التفاؤل كبير. كنظن بان هذا المهرجان الدورة ديالو السادسة دائما تكون الجمالية ديالو على هذه المنطقة الرائعة بناسها وبالجو ديالها. وكنظن بانه مهرجان اللي فيه روج ايضا السياحة من الجهة الفنية. اول مشاركة ديالي في هذا المهرجان وجد سعيدة باش نشكر الجمهور ديال الجيران والمناطق المجاورة. كنعرفوا بان بزاف الناس جاو من عزرو ومن كلاس ايضا باش يتابعوا هذا المهرجان. شنو هو الجديد ديال الفنان ديالك؟ الجديد كيف ما شافوا الجمهور المغربي هو البوم غنائي مغربي 100% من انتاج القناة الثانية. هو البوم كيجمع مجموعة من الاغاني المغربية اللي فيها مجموعة من في جميع اللمسات ديال الايقاع المغربي وديال الالحان المغربية، بيناتهم un duo avec حاتم عاشور. واليوم ان شاء الله غنقدموا للجمهور لانه فيه واحد اللمسة امازيغيه. واش انت اليوم مستعدة ديري هذه السهرة خصوصا ان هناك حضور جماهيري غفير؟ بطبيعة الحال حنا هنايا باش نفرحوا الجمهور وفرحانه بزاف باش نتقاسم معاهم هذه اللحظات ديال السعادة وديال الفرحة، ونتمنى انني نكون في المستوى كيف ما كان عندي حصل لي الشرف اني نشارك في عده مهرجانات على صعيد المغرب وايضا على الصعيد الدولي. بالنسبة للوقت ديالك المخصص في السهرة شحال هو؟ الوقت ديالي تقريبا واحد 40 دقيقة، ان شاء الله غنحاول فيها ما امكن انني نمتع الجمهور. المهم خصك دائما الاغاني يكونوا شي شوية ديال على حسب l'ambiance، ما يكونش يعني غتكون ان شاء الله اغاني حيه بزاف ان شاء الله، ونتمنى ان الجمهور يتجاوب. شكرا وكنتمنى لك التوفيق هذه الامسيات. الله يبارك فيك. شكرا.